إذا كنت تواجه مشكلة قانونية مدنية أو قضية جنائية، فمن المفيد أن يكون لديك بعض المعلومات الأساسية حول كيفية تقديم المساعدة القانونية في تركيا وكيفية توكيل محامٍ. فإذا كانت لديك مشكلة أو نزاع قانوني، فبإمكان المحامي المساعدة في حلها من خلال الخدمات التالية: تقديم استشارة أو نصيحة قانونية، رفع دعوى قضائية، تمثيل قضيتكم في المحكمة. قبل أن تقوم بتوكيل أي محامٍ، تأكد بأن لديه أو لديها رخصة. يمكنك التأكد من الوضع القانوني للمحامي من خلال زيارة الموقع الإلكتروني لنقابة المحامين، وذلك بمجرد إدخال اسمه الشخصي والعائلي أو رقم الترخيص الخاص به. على الرغم من أنك غير مطالب بذلك، إلا أنه من الواجب إبرام عقد خطي مع المحامي الذي يشمل واجباته ومسؤولياته. وتذكر دائماً أن المحامين غير الأتراك من الدول الأجنبية، حتى لو كانوا مؤهلين في بلادهم، لا يمكنهم ممارسة القانون في تركيا. المحامون في تركيا مخولون للحصول على رسوم مادية مقابل الخدمات القانونية التي يقدمونها. بإمكانك التفاوض في النسبة على شرط ألا يكون المبلغ النهائي المتفق عليه أقل من السعر المحدد في مقياس تلك الخدمة. تذكر أنه بالإضافة إلى أتعاب المحامي، أنت مسؤول أيضاً عن دفع رسوم تقديم الطلب، رسوم التوثيق، وإذا اقتضى الأمر رسوم الخبراء أو الشهود، وإذا تم الاتفاق في العقد تغطية بعض تكاليف السفر الخاصة بالمحامي. يرجى أيضاً الانتباه على أنكم مسؤولون عن دفع رسوم التقاضي وأتعاب المحاماة الخاصة بالطرف المعارض إذا كنتم الطرف الخاسر للقضية. إذا كنت لا تستطيع تحمل الرسوم، فيمكنك التقدم بطلب للاستفادة من برنامج الدعم القانوني Adli Yardım باللغة التركية. لطلب الدعم القانوني يجب عليك التوجه شخصياً إلى نقابة المحامين المتواجدة في محافظتك، ويتم هناك تقييم أهليتك للحصول على الدعم القانوني استناداً إلى قضيتك، سواء كان من المرجح أن تنجح أو لا، وإلى وضعك المالي. قد يتم مطالبتك بتقديم أدلة استنادية مثل شهادة الفقر الصادرة من المختار، أو يمكنك أيضاً التواصل مع منظمات المجتمع المدني والتي بإمكانها أن توفر المعلومات اللازمة لمساعدتك وإحالة قضيتك إلى نقابة المحامين. الدعم القانوني يمكن أن يغطي المجالات التالية: قانون الأحوال الشخصية والأسرية، قانون العمل، الدعاوي الإدارية، قانون الخاص بالإفلاس والحجز. قد يشمل الدعم أيضاً القضايا المتعلقة بقانون الأجانب والحماية الدولية، على سبيل المثال الاستئناف ضد القرارات المتعلقة بطلب الحماية الدولية، قرارات الترحيل، الاحتجاز الإداري، تصاريح الإقامة. لذا سواء قمت بتوكيل محاميك الخاص أو تم توكيله من خلال برنامج الدعم القانوني، فإن المحامي لديه نفس المسؤوليات. يجب عليه أو عليها حماية معلوماتك السرية، الحفاظ على المستندات الخاصة بك، متابعة القضية أو متابعة العمل الذي تم تكليفه به، تجنب تضارب المصالح، شرح المعلومات التي تتعلق بالقضية، وحماية مصلحتك. هذا الفيديو هو بهدف تعليمي فقط، وقد أنتج من قبل منظمة أمريكية غير ربحية Refugee Solidarity Network بالتعاون مع منظمة حقوق اللاجئين في تركيا.